السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد وبكم ايضا على القناة، دائما مع العروض وهميزات ديال بيم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم عروض وتخفيضات ديال يوم الثلاثاء، وابتداء من يوم الثلاثاء حتى لنهار الجمعة باذن الله تعالى. غادي نشارك معكم عروض ديال التخفيضات ديال هاد الثلاث هذا، وكاينين شي حوايج اللي كانوا جابوهم قبل غادي نشارك معكم حتى همايا. واول حاجة غنبداو بها هو هاد المصفف ديال الشعر، والثمن ديالو هو 249 درهم، والشكل ديالو هو هذا. الصراحة الشكل ديالو زوين، والناس اللي كانوا مجربينه يجاوبونا في التعاليق واش مزيان ولا لا، بالنسبة لوحدين اخرين اللي كانوا باغيين ياخذوه. وكاين هاد les paniers هادو دي 3، والثمن ديالهم 75 درهم، وفيهم 3 ديال الالوان، وغادي نوريكم الشكل ديالو كيفاش كيجي. وهذا هو الشكل ديالو، الصراحة الشكل ديالهم زوين. وكاين هاد الشبيكات اللي دايرين 3، كل وحده والثمن ديالها، كاينه الكبيرة والمتوسطة والصغيرة. بالنسبة لهاد الكبيرة هادي دايرة 75 درهم، الصغيرة ديالها هي هادي دايرة 40 درهم، والمتوسطة ديالها هي هادي اللي دايرة 50 درهم. وهذا هو الشكل ديالهم. وكاينين هاد القراعي هادو، الصراحة الشكل ديالهم زوين، والثمن ديالهم 29 درهم. وكاين هاد الصحن ديال السلطة، غتشوفوا الشكل ديالو كيفاش داير، والثمن ديالو 40 درهم. صراحة الشكل ديالو زوين. وكاينه هاد المجموعة ديال الفرشيطات، الماس والمعالق، وكيتكونوا من 16 قطعه، والثمن ديالهم 100 درهم. كاينه هاد ال bonbonnière اللي دايرة 45 درهم، وهذا هو الشكل ديالها. صراحة راه كبيرة ماشي صغيرة، كتبان في les catalogues صغيرة ولكن كبيرة. كاينين هاد الكيسان هادو اللي داير واحد ب10 ديال الدراهم، وهذا هو الشكل ديالهم. وكاينين هاد الابريق ديال الزاج، والثمن ديالو 40 درهم، وفيه الالوان تقريبا 4 ديال الالوان، وهادو هما الالوان اللي كاينين فيه. وكاينه هاد les bonbonnières حتى هي دايرة الثمن ديالها 40 درهم، وفيها جوج ديال الطبقات، وهذا هو الشكل ديالها، وحتى هي راه كبيرة ماشي صغيرة. وكاين هاد الطقم اللي كيتكون من 3 ديال الزلايف بالسيبوره ديالو، والثمن ديالو 50 درهم، وهذا هو الشكل ديالو. وكاينين هاد القوالب العطريه اللي كيتكونوا من 9 ديال القطع، والثمن ديالهم 140 درهم. الشكل ديالهم بحال اللي دايرين ديال 15 درهم، راه ديال الزاج. وكاين هاد الكاس ديال العصير الثمن ديالو 249 درهم، ها حتى كاس ديال العطريه، وهذا هو الشكل ديالو. كاين هاد المصباح السلكي، والثمن ديالو 120 درهم، وهذا هو الشكل ديالو. الصراحة المنظر ديالو زوين. وكاين هاد اللي كيتحطوا عليه او الحامي ديال الاواني، كتحطوا عليه الماء، الثمن ديالو 12 درهم، وهذا هو الشكل ديالو. وكاين هاد الشميعات هادو كيجيو في البواطه ديالهم، والثمن ديالهم 25 درهم، وفيهم حتى الريحة. صراحة المنظر ديالهم زوين، حتى الريحة اللي فيهم زوينة. وكاينين هاد القراعي هادو ديال العطريه حتى همايا، والوحدة دايرة 15 درهم. كاين هاد المعالق والفرشه دايرة 45 درهم، صراحة الناس كيقولوا ما زوينينش. كاين هاد الابريق هذا اللي داير 149 درهم، صراحة المنظر ديالو زوين، وراه ثقيل، راه ماشي خفيف، تبارك الله ثقيل بزاف. انا صراحة عجبني المنظر ديالو. كاين هاد الطقم اللي كيتكون من طبسيل كبير وستة ديال الطباسل صغار ديال الحلوى، المنظر ديالو الصراحة زوين، الشكل ديالو زوين، والثمن ديالو 89 درهم، وهذا هو الشكل ديالو. وكاين هاد الابريق معاه 7 ديال الكيسان، والثمن ديالو 119 درهم، وكيجيو فيه جوج ديال الالوان، هاد اللون وكيجي فيه الكحل ديالو، وهذا هو الشكل ديالهم، كيجيو على هاد الشكل. كاين هاد الابريق ديال الشاي اولا المقراش كيف ما كنقولوا ليه، الثمن ديالو 100 درهم. كاين هذه صراحة ما عرفتش الثمن ديالها، ولكن هذه كانوا جايبينها قبل شحال هذه. كاين هاد البانيوات صراحة زوينين، والثمن ديالهم 7 ديال الدراهم، فيهم جوج الالوان. وكاين هاد ديال العصير ديال العصاره دايرة 5 ديال الدراهم. كاين هاد الكاس، يعني الكيسان تقريبا 6 ديال الكيسان مع الكاس ديالهم كبير، القرعة ديالهم كبيرة، الثمن ديالها 84 درهم، وكيجيو على هاد الشكل هذا. كاين هاد القرعة هادي حتى هي ديال الماء، الثمن ديالها 25 درهم. كاين هاد القهوة، عصارة ديال القهوة اللي دايرة 170 درهم، وهذا هو الشكل ديالها. كاين هاد ديال الخبز اللي كيحمصوا فيه الخبز. وكاين هاد الصحن هذا اللي فيه جوج ديال الالوان، فيه الذهب، فيه الفضي والذهبي، الثمن ديالهم 90 درهم، وهذا هو الشكل ديالو. بالنسبة لهادو اللي كانوا جاو هذيك الجمعة، وهذا هو الشكل ديالهم. كاين هاد جوج ديال الطنجيات الثمن ديالهم 15 درهم، كيجيو على هاد الشكل هذا. كاين هاد الطنجيات حتى هما يا صغار، هما كيقولوا لهم طنجيات ولكن جاو لينا كليسان دايرين 20 درهم بالنسبة لهكا les flans ولا هكا ديال الفران. كاين هادو حتى همايا الثمن ديالهم 20 درهم. كاين هاد الصحن هذا راه تقريبا هذا راه كبر من الثاني ديال اللي هو هذا داير 15 درهم. كاين هذا حتى هو داير 10 ديال الدراهم. وكاين هاد المجموعة هادي والثمن ديالها 99 درهم. صراحة المنظر ديالها زوين بالسيبوره ديالها، وكيجيو على 6 ديال القطع، وهذا هو الشكل ديالها. كاين هاد البلاطوات هادو اللي فيهم اشكال وانواع، يعني الاشكال اللي بغيتي. صراحة الالوانات ديالهم زوين، حتى الشكل ديالهم زوين، وتبارك الله راه كبار، راه ماشي صغار. الثمن ديالهم 90 درهم، وهذا هو الشكل ديالهم. كاينين هاد المقاري اللي دايرين 90 درهم ديال البايله او اي حاجة، يعني راه كبار. كاين هاد النشار هذا اللي داير الثمن ديالو 140 درهم، وراه كيتطوى، وهذا هو الشكل ديالو. كاين هاد الشبيكه اللي هي ديال المنظم ديال الحمام ولا ديال، الثمن ديالها 130 درهم، وهذا هو الشكل ديالها. وما نساوش المنظفات، كاين هادو ثلاثة اللي داير ليهم 20 درهم اي 24 درهم. كاين هادو حتى هما داير ليهم 23 درهم. كاين هادو داير 15 وهذا 10. هادو داير ليهم 20 درهم، يعني جافيل ومنظف ديال الارض كيف ما كنقولوا سانيكروا، وكل حاجة والثمن ديالها. كاين هاد السائل ديال التنظيف حتى هو ديال الايدين، والثمن ديالو جوج 19 درهم، وهذا هو الشكل ديالو. وكاين هاد الزبدة مارغرين اللي هي اللذة، الثمن ديالها 19 درهم نص كيلو في رابعه. كاين هاد الفرماج يعني ديال المثلث وديال les sandwichs، والثمن ديالو 25 درهم. عيد صراحة حتى هو زوين، الثمن ديالو 28 درهم. كاين هاد الكيسان هادو اللي هما 6 ديال اتاي وديالهم 28 درهم. كاين هاد الصغار هادو تقريبا دايرين ليهم 13 درهم على ما اظن، حتى هما كيجيو 6، كيجيو على هاد الشكل هذا. هادو راه صغار يعني ماشي كبار بزاف. كاين هادو حتى هما ديال اتاي ولا ديال المولاده، فيهم 6 ديال الكيسان والثمن ديالهم 20 درهم، هذا هو الثمن ديالهم. كاين هاد الشكل، وكاين العنبه، كاس ديال العنبه 6 ديال الكيسان والثمن ديالهم 17 درهم او كنقولوا 18 درهم. كاين هاد الشكل هذا حتى هوايا نفس الثمن 18 درهم، وهذا هو الشكل ديالهم، يعني فيهم 6. بالنسبة لهاد الكيسان ديال العنبه كنت خديتهم من مرجان ب 13 درهم، 6 ديال الكيسان، حتى كاينين صغار حتى هما خديتهم ب 13. كاينين هاد المنظم او الخزانة ديال الحمام الثمن ديالها 319 درهم، وهذا هو الشكل ديالها. وكاين هاد ال plateau de table الثمن ديالو 249 درهم اي 250 درهم. كاين هاد ال soupière هادي فيها مجموعة ديال الطابع ديال الحلوى، صراحة زوين، الطوبع اللي فيها زوينين، والثمن ديالها 30 درهم. كاين هاد ال pack هذا ديال ال tisane دايرين 3، الثمن ديالو 26 درهم. وكاين هاد البانيو هذا اللي قابل للطي والثمن ديالو 17 درهم. كاين هاد les paniers هادو الثمن ديالهم 140 درهم، هما هاد الشبيكات الكبار يعني اللي فيهم. وكاينين هاد السوبيرات ديال السوبيره اللي فيها الادوات ديال الحلوى، فيها الطوابع، الثمن ديالها 30 درهم، يعني فيها طوابع صراحة زوينين. كاين هاد المجموعة اللي فيها جوج ديال الماس، وكاين هاد المقشر والثمن ديالها 10 ديال الدراهم، وفيها تقريبا 3 ديال الالوان، فيها الابيض ال gris وهاد الليمون. وكاين هاد الرجيلات هادو ديال الماكينة اوتوماتيك والثمن ديالهم 12 درهم، وفيهم جوج الالوان كيجيو على هاد الشكل هذا، فيهم ال gris والابيض. كاين هادي ديال اللي كطلب النجده اللي ديال الحمام ديال الحوض والثمن ديالها 5 ديال الدراهم. وكاينين هاد القراعه ديال الخل الحجم ديالهم كبير يعني 3 والثمن ديالهم 20 درهم. كاين هاد التمور ديك وحده والثمن ديالها بالنسبة لهذه درت ليها تقريبا 18 درهم. كاينه هذه تقريبا حتى هي دايرين ليها 14 درهم. بالنسبة لهاد المجموعة هذه اللي جابوا اليوم الثلاث، بالنسبة لهاد السماعات الثمن ديالهم 150 درهم، وكاينين 39 درهم و24 درهم. كاين les chargeurs ديال الطوموبيل يعني chargeur عادي. بالنسبة لل chargeur العادي ديال التليفون عادي صراحة d'origine déjà واخدين منهم زوينين. المهم بالنسبة لهاد العروض هادو يعني كاينين ابتداء من ثلاث، كاينين شي بيم ما فيهمش. بالنسبة لهاد البيم الناس اللي مهتمين بهاد العروض اللي قدمت لكم اليوم، هاد البيم هذا جا في روش نوار شارع الزبير، وفيهم كاع هاد العروض هادو. الناس اللي مهتمين راه كاينين في هاد البيم هذا. المهم كنتمنى بكل قلبي الا عجبكم الفيديو ديال اليوم تخرجوا لي ب like، شاركوا في القناة الا عجبكم المحتوى ديال القناة، وفعلوا الجرس باش ان شاء الله يوصلكم كل ما هو جديد. خليت لكم الراحة والفيديو قادم باذن الله تعالى.